مسيك، حطها بايدك بالصندوق مشان ما يقولوا عم ندحوش الاوراق دحوشه. شطب اسمك. شطب اسمك لشوف مشان ما تنتخب مرة ثانية ويقولوا في تزوير. شو عم تعمل؟ عم شطب اسمي. ليش وين ورقتك؟ حطيتها بالصندوق. رجع رجع لشوف، رجع. أني ورقتك؟ ها شحة. وشلون بتحطها بالصندوق قبل ما اشوفها انا؟ شو بدك تشوف؟ مشان اشوف كتبت حرية ضميرك ولا لا؟ مو ببالي الانتخابات سرية. ايه ولساتها سرية. هلا انت لما فتت لجوا على الغرفة السرية حدا لحقك شيء؟ لا. ها؟ معناته كتبت على كيفك. مزبوط. وعلى شو الاعتراض؟ إيه وين السرية إذا بدك تقرا شو كتبت؟ هلا لما بده يخلص الانتخاب مو بدنا نفتح الصندوق ونقرا شو مكتوب بالوراق؟ بلا. اصبح شو فرقت؟ يعني قرينا الورقة هلا ولا بعدين؟ ثم انه اصول الانتخابات انه الواحد يكتب على كيفه ونحن منقرا على كيفنا. مسيك لا مسيك، روح غيرها واكتب حرية ضميرك. تحرك تحرك. شو عم تكتب؟ شو عم تكتب حبيبي؟ حرية ضميرك. عشت. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. شفنا النتيجة. مبروك حوت، 10 حوت ضد 3. مبروك, مبروك حوت، مبروك, مبروك معلم. على شو المبروك؟ على هالنجاح المبهدل؟ لك شو بدك احسن من هيك نسبة؟ 75%. وليش ما يكون 100%؟ إيه ما في ورقة مرقت الا اسمي عليها. طول بالك معلم. لك تعال. أنا قصدا برمجة النجاح على أساس 75% مشان الديمقراطية، لأنه ما سبق حدا نجح بالمية مية. أنا بسبق طالما جماهير القاووش بدها ياني. عيدوا الانتخابات. الحوت. ها؟ الحوت. ها؟ الحوت. ها؟ شو عم تعملوا انت يا ولا؟ عم ننتخب زعيم للقاووش. تضربوا شو سريع. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. ورقة فاضية. شو يعني؟ يعني هذا ما بده حدا. بلا بدي الحوت ابو عنتر الحوت. وليش ما كتبت الحوت؟ ايه ما بعرف اكتب. كنت له لو مراقب الصندوق كان كتب لك اياها. بتبطل الشغلة سرية. حط الحوت. هاي الحوت. الورقة الأخيرة، الحوت سجلت؟ سجلت. ارجيني شوف شو مكتوب كمان. مكتوب الحوت الحوت الحوت. سجل 3 أصوات. ما بصير معلم، أصول الانتخاب لما بيكون ورقة عليها اسم مكرر بيتاخد مرة واحدة. أنو أصول هاد؟ واحد بده ياني 3 مرات بسجله مرة. سجل عندك 3 حيتان. شفنا النتيجة. عدد المقترعين 13، عدد الموافقين 15. مبروك زعيم، عاش الحوت ابو عنتر الحوت، عاش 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 عاش. لحظة، شوف لي النسبة المئوية. شو بدك تعيدنا الانتخاب معلم؟ على هوا النسبة. صرنا عايدينه 5 مرات، يا استلم وخلصنا، يا خلي غيرك يستلم. نسبة النجاح 110%. حلو، ما حدا سبقني عليها. هلا قولوا عاش. عاش الحوت ابو عنتر الحوت. عاش.